فريدة، فريدة. ألو؟ ليلى؟ إيه نعم، مين معي؟ من حقك تنسي صوتي بعد كل هالسنين. عفوا، بس مين عم يحكي؟ هلأ بطلتي تعرفي صوتي يا ليلى؟ ركزي على الصوت منيح، أنا نبيل. مين نبيل؟ ولو سلفك، جوز صديقتك ندى. وشو اللي بأكد لي إنه أنت نبيل؟ ومين اللي دافشك علينا؟ وإذا كنت نبيل وين كنت كل هالسنين؟ وندى، ندى وينها؟ شو عم تعمل؟ نحن بنعرف كتير منيح مين عم يدفع لك لتعمل هاي الأفلام، بس ما رح نخليك مين ما كنت تكون، سامع؟ كل هالأسئلة اللي سألتيني إياها جوابها عند جوزك كمال المجرم. وندى منيحة، ما تخافي عليها، هي حدي بتسلم عليكي. ايه صحيح، قولي له لكمال انه وقت الحساب صار قريب، قريب كتير.